السلام عليكم، معكم ابراهيم مغوب بويما. غادي نشوفوا دابا لي جيتار كلاسيك ديال فالونسيا. ياك لي جيتار كلاسيك ديال فالونسيا اللي هاد لا مارك هادي انها بدات الصنع ديالها، يعني تكريات في استراليا، ملبورن. ويعني كتصنع لي جيتار هادو يعني سبيسيفيك بوغ لي ديبيتون اللي كيقراو الموسيقى، مثلا اللي كيقراو الجيتار كلاسيك. و كتميز بواحد يعني بدا جيتار اللي واعرين بزاف، لا من ناحيه الفينيسيون ديالهم، لا من ناحيه ديال لي ميكانيك، حتى هما لو سون بطبيعه الحال اللي كيلعب دور كبير في الجيتار، وحتى الكاليتي ديال الخشب اللي هي كتلعب دور في لو سون. اوكي، كاينه بزاف ديال لي ريفيرونس، يعني اللي كل ريفيرونس باش كتميز، كل ريفيرونس و لو بري ديالها، داكشي على حسب. وبالنسبه لفالونسيا و الرابور كاليتي ديالها بالنسبه للبري يعني مزيان بزاف، و يعني مناسب بشكل كبير بالنسبه للناس اللي باغيين يبداو بطبيعه الحال، حتى اللي ما باغيينش يبداو اللي ديجا بادين وبغاو كيطر. المهم غادي نبداو بواحد لا ريفيرونس. هادي فالونسيا في سي 204. هاد 204 هادي يعني مات جيتار مات، يعني ماشي مفيهاش كلوس، مفيهاش ديك الفيرني. حنا غادي نشوفوا لو سون ديالها، نشوفوا يعني الفليكسيبيليتي ديالها في اللعب اللي يعني مزيانه بزاف حتى هي. وحتى بالنسبه للمونش ديالها يعني لاكسيون ديالها مزيان. الوزن ديالها لو بوا ديالها ما ثقيل ما خفيف، يعني في الوسط. و هاد لاطيت ديالها بعدا هذا مصنوع من الخشب اللي اسمه مهاغني. ياك كاينه هاد لو طوب هذا حتى هو من سبروس، والباك كوسايتس من واحد النوع ديال الروزوود، حتى هو واحد النوع ديال الروزوود اللي هادشي كامل انه كيلعب دور كبير في الصون بطبيعه الحال. اوكي، كيف ما شفتوا معنا الصوت ديالها، الفليكسيبيليتي ديال اللعب ديالها مزيانه بزاف، يعني سهله بالنسبه لي ديبيتون. يعني هذه واحد لا ريفيرونس كيف ما شفتوا معنا ديال في سي 204. كاين هاد لا ريفيرونس ديال في سي 404. بطبيعه الحال كاين ديفيرونس في البري وفي لا كاليتي حتى هي، في لي ميكانيك، في بزاف الحاجات كيف ما كتشوفوا معنا. هادو يعني لي ريغلاج ديال لي كورد، لي كولور دوري بلاك، كيكونوا بيان فيني. حتى لا كيطير حتى هي بطبيعه الحال
الكولور ديالها مختلف على هذيك، هذه جات شويه فونسي. و يعني كاين واحد بزاف الاختلافات في الديزاين ديالها كيف ما كتشوفوا معايا. كاين اللي كيعجبو لي كيطار كلاسيك مقسومين من هنا طول بال. اوكي شوفوا لو الصون ديالها. شفتوا معنا هاد لا ريفيرونس حتى هي مزيانه بزاف، حتى بالنسبه للبري ديالها. كاينه هاد لا ريفيرونس حتى هي ديال في سي 564 اللي كتعجبني بزاف بطبيعه الحال، حيت الفينيسيون ديالها يعني بحال لي غيتار الجيتار دولوكس، يعني بيان فيني بزاف لواحد الدرجه مزيانه، اللي نقدر نقول لك يعني تقدر ديباسي هذاك الثمن ديالها اللي هو 1220. يعني تسهل اكثر، انا هذا الراي ديالي، تسهل اكثر، ولكن واعره بزاف من الناحيه ديال الفينيسيون. كيف ما قلت لكم الكلوس سوليد، كتبان سوليد بزاف. لو مونج ديالها مزيانه كونفورطابل، و بيان سور حتى الميكانيك ديالها مزيان زوينه بزاف. واهم حاجه خص يكون الصوت ديالها مزيان، تشوفوا الصوت ديالها كي داير. حتى هي بعدا سبروس روزود الباكوسايتس. بعدا الفينيسيون ديالها كيف ما كتشوفوا هنا، هاد السايدز ديالها، هاد لي كوان ديالها يعني بيان فين صراحه لدرجه مزيانه بزاف ما كتشوفوا معايا. شوفوا لو صون ديالها كيفاش داير.
واعرة بزاف. وهاد الكيتار هادي كيف ما كتشوفوا باش تشوفوها مزيان، هذا يعني البادي ديالها، الفينيسيون ديالها كيف ما كتشوفوا هنا. هادو لي ميكانيك حتى هما. اوكي كاين هاد لا ريفيرونس هادي كيف ما كتشوفوا معايا، اختهم صغيره، واحد على جوج. لي كيتار ديال يعني سينو اللي كيبغيو يسافروا كيبغيو يبداو معاهم كيتار صغيره تكون يعني مناسبه في يعني في الحجم ديالها، تكون صغيره وبراتيك، وحتى لو صون ديالها غادي تصدموا ملي غادي تسمعوا الصوت ديال هاد الصغيره، حيت اختهم صغيره وفيها صداع. نتوما تشوف في سي 202 واحد على جوج، نفس يعني نفس الخشب ديال 204، والفينيسيون بلا ما نهضر لكم عليها حيت هانتوما كتشوفوها. فهمتوا سايكس زوينه بزاف. بقى لو صون ديالها غادي نشوفوه دابا باش هذا الكيتار كيفاش دايره. اوكي لا ريفيرونس ديالها في سي 304 سي او، فيها يعني ليكواليزور ديال فالونسيا في بي اي واحد. هادي لا ريفيرونس ديال هاد ليكواليزور هذا. فيه تونر، فيه الاوبسيون ديال الفيز على حساب الفيدباك، لا باس، لا ريغلاج ديال لا باس، ريغلاج ديال الميدل تريبل والناتش. الناتش كيف ما كتعرفوا هاد لوبسيون هادي باش كتريكلو يعني واخا كيكون الصوت طايح لا باس كتسمع. فهمتوا يعني بحال لي فريكونس ديال لا باس كي واخا يكونوا طايحين، كون الفوليوم طايح كيتسمع مزيان. كتصوي فينيسيون واعره بزاف كيف ما كتشوفوا معايا. هذا ليكواليزور ديالها هو هادي لا كيتار. شوفوا هنا تشاك الباتري ديالها، شوفوا لو صون ديالها حتى هو.
كيف ما شفتوا معنا هادو لي جيتار ديال فالونسيا اللي شفتوا لي ريفيرونس بزاف ديال لي ريفيرونس اللي الثمن ديالهم واعر بزاف كيف ما شفتوا معايا. وبالنسبه لي ديبيتون يعني كاع الستودنتس كاملين اللي كيتعلموا بوسيبل انهم يشوفوا هاد لا ريفيرونس يعني. ومرحبا باي واحد بوسيبل انه يجي تيست هاد الجيتار في روك بويما ديال كازابلانكا ولا ديال تطوان، و باش يشوفوا حتى لا كاليتي يعني عن قرب، يعني يقيسوها يشوفوا شنو كاين. حيت بالنسبه للاكوستيك كاين فرق كبير انك تشوف جيتار يعني في تشوفها هكا مثلا في التصاور ولا في شي حاجه، وفرق وانك تيستيها، يعني كاين واحد الفرق كبير. وهادشي اللي كاين. السلام عليكم. السلام عليكم.